حبيبي شيل لي ماطورك منا بلا زحمة. اخوي هو هذا الشارع الخلفوك؟ عمي انا قاعد بالشارع، روح اقعد بمحلك واسكت، لا تقوم تشمر علي. اقول لك احكي عدل احسن لك، هذا الماطور شيله من هنا ساد باب المحل. لا يلا ترفع ايدك، يلا على ترفع السريع. ايدك، لا ترفع ايدك. شو كيفك انت شنو؟ احنا بيت ابو العركات، تعرفنا لو لا؟ اخوي على نفسك. لا نفسي ولا شيء، شيل ماطورك منا. شبعك بوكسيات، اذا انتم بيت ابو عركات احنا بيت ابو الكونات، تحترم نفسك. ابو الكونات على نفسك مو علي، تشيل ماطورك وتطلع منا احسن لك، مفهوم؟ الله، اقول لك هذا العطر شنو هذا؟ منين جايبه؟ والله يا اخوي انا ما اخلي عطور اذا مو ماركة، هاي ماركة فلوريا فرنسية اصلية وما تيه. الرمادي الشارع الاطباء على اليمنى عندهم عطور درجه اولى. حبيبي لا تسوي لي شارع الاطباء بالرمادي واول فرع على ايدك اليمنى وما ادري شنو. تمشي وياي، انا اليوم ما اعوفك، الحوزه واللوزه الا تمشي وياي واشتري من عنده هذا العطر لان دوخني وكلش حلو. توك تتنفخ ومطبق ومدري شنو، من شم بيت العطر بردت. اذا هيك انا ابو مشاكل راح اخلي دائما من هذا العطر. وبالنسبة للحوزه واللوزه شنو هاي؟ هاي كلمات تستعملهن جديتي الله يرحمها، وكان يجيب النتائج حلوة. امشي لنا. ما امشيك ما ادليك، سوي لي مطبق بعد يومية يم محلك، متفقين؟ تدلل تدلل. يلا امشي علي يلا عمي، امشي. حياكم الله بشركة فلوريا للعطور الفرنسية، أول شركة للعطور الفرنسية في العراق. تفضلوا بشنو أقدر أساعدكم؟ هذا صديقي تونا تعاركنا، مو مهم. أريد شلون ذاك العطر ذاك اليوم أخذته من عندك؟ صديق أبو العركات يدور مثل هذا العطر. وتعود ليش ما تحكي له؟ احنا ردنا نتعارك بالشارع، بس أنا من اشتميت عطره كلش عجبني وحتى خلى أعصابي باردة وارتاحت، فأريد عطر أضبط من هذا اللي أنت منطيه إياه. طبعا انا مو بس هاي النوعيات اللي شوفتكم اياها موجودة عندنا، راح اشوفكم نوعيات ثانية. هسه عندك هذا العطر ايكونيك، عطر فرنسي صيفي من شركة فلوريا. عندك راديكال، ايضا عطر فرنسي لكن ثقيل يعني شتوي. عندك اوشن ميلودي، عندك فانيلا انتكواي، عندك روج هاي نسائيات، عندك سيكرت، عندك انجيج، عندك فيولت، عندك ساندر روبي اللي انطته للاستاذ، عندك اليكسار، عندك ريد مون، عندك جارديمون، عندك فانيلا انتكواي. فالخيار يكون لك حسب الذائقة اللي تعجبك. هاي الظاهر انتو عندكم انواع واشكال، هاي الراد لي اقلب على كيفي وعلى مزاجي واختار العطر اللي اريده، وكون 3 ايام 4 ما يطلع. علي. ما تقول ليش دعوه ما اخذ لي كل العطور؟ انت يراد لك دب ام ال5 لترات يلا تكلش. لا هاي عطور اصلية وماركات مرتبه، واني كلش عجبني وقلت خليها لا، اخذ من مرتبه عندك. والله. استاذ بلا زحمة خليني بالعلاقة هاي. تمام تمام. يلا هاك هاي لك هديه. لا لا مستحيل. ما يخالف ما يخالف، مو انتم اهل العركات حتى هذا يهديكم شوي. زين انا ما عرفت اسمك شنو. اني صباح هنا. إيه. بعد ما أبو جنبك. إيه. لا، من بعد. تجيب ماطورك تخليه بالباب، لا، لا، بعد تذكرت؟ ما أبو. يلا تمام. مشكور استاذ مشكور. كان حاسب يعني. إيه. لا لا هاي. هذا خليه لي بعلاقة. عمر وهذا عطاك استاذ. شكرا حياكم جزيلا. الله، نورتونا. الله يسلمك. يا هلا وسهلا، حياكم الله.